Hi guys، ترى يعني الحين بسوي لكم ال part اللي بعده. و yes، يلا نكمل. كنا هنا، نعم. ترى يا جماعة ناسية كل شيء، بس أحس يعني ما نسيت كل شيء، بس يعني نسيت شوية. ف yes، اليوم خالتي يعني جت عندي، والحين بنت خالتي، اشتركوا بقناتها، بوريكم قناتها، تعالوا بوريكم. بتروحون على قناته وتنزلون تحت. باركوا لي يا جماعة، صرت أسوي يعني أعرف أسوي صورة مقصرة مو موصرة. يعني إذا تبون شرح قولوا لي في الكومنتات. مرحبا. بس تروحون على هذا الفيديو اللي هاي معقول الخدامة انطردت. المهم راح دقيقة أسوي كذا، وتروحون على هنا وتنزلون آخر شيء، يعني مو آخر شيء، تلاقون يعني شيء مكتوب قلبي، هذه مكتوب قلبي. okay، مرة شكرا. اشتركوا في قناتها، مسكينة ما عندها الا 7، وهذا اللي يتابعوا المشاهدين، حرام يعني جماعة، ادعموها، صح؟ ايوه. واشتركوا بقناتها، شوفوا هذه قناتها، خلي تكلمكم. بنات اشتركوا بقناتي لانه ما عندي الا 7. ايه يا جماعة حرام عليكم. فالحين بكمل لكم القصة. Yes okay، نكمل. أنا بنت خالتي يعجبني قصصها مرة حلوين. Okay شكرا، ما علينا، استحيت. يلا نكمل، تأخرت عليكم دقيقتين ونص، بس يلا بسم الله. 1 2 3. يلا صوت أبوك هنا. ماما ما أبغى أروح. يلا بسرعة اقفزين. شكو بك. يلا مشينا عند أبوك. ماما قلت لك ما أبغى. غصبا عنك تروحين، يلا امشي. ايش انت كذا بتحبيني؟ ايه احبك، بس ابوك يبغاك معاه. ابغى بنتي. بنتك هناك، يلا روح خذها. Okay السلام عليكم. وعليكم السلام، يلا خذها. Okay يلا. بابا ما ابغى. كيف ما تبغين؟ بوديك البقالة تشتري اللي تبغينه. قلت لك ما ابغى يا بابا. لا ما ابغى. بسم الله، وش فيك؟ وش اللي يبكيك؟ أبغى أروح مع أمي دبي، ولا مرة أسافر، دائما بالبيت بالبيت. حمد ربك، شوف البيت كبير، أنا بس عندي خيمة. طب ما أبغى أروح معاك. امشي يلا، مع السلامة، ما عليكم على بكا، يلا مع السلامة. لا ما أبغى، ما أبغى. أمي قد زعلت على بنتي، بس يلا يلا سافرنا. إيه يلا وناسة، أول مرة نسافر. لا ما شاء الله اللي سافرناه، اللي رحنا يابان والباريس، كل مكان رحناه، والحين تقول أول مرة. ما أدري، ما أدري. يلا يلا بس. أوكي يلا خلينا نمشي، مرة حماس. يلا يلا بس رحنا. وفي شو اسمه هذا، الطيارة. جماعة أودي في السيارة ولا الطيارة؟ الطيارة، الطيارة. Okay الطيارة، بنت خالتي اختارت الطيارة. ف yes هذه الطيارة، المطار. ف yes ترى أنا مو شاحنة يا جماعة، بحط لكم كيف تحطون الصورة المصغرة، وكمان كيف تهكرون توكا بوك. Yes ما شاء الله إحنا شلة. إي والله شلة. يلا أنا بقعد هنا مرة تعبت. طب ليش ما جبت العربية؟ خلاص مو بلازم، يلا نسيت. الحين دورك تمسك، ترى برا تعبت. Okay okay okay. اقعد يلا. Okay خلاص الحين بنقعد هنا. Okay اوف مرة تعب، بقعد اتابع بجوالي. يمكن يا بابا هناك في كراسي ما تقدرين تدخلين الا لو اذا بطاقتك هلي. Okay يلا امسك شنطتي. لو سمحت. اهلا، انت اللي طلبتوا. ايوه احنا، فاحنا الحين جينا، انتظروا اسمكم يجي، ولما نديكم تعالوا. طيب وبعد مرور 3 ساعات. يما يا بابا. نعم. نعم نعم. مرت 3 ساعات والحين شوي 4 ساعات، خلاص لازم ينادونا. حبيبتي الحين مو بوقتك، الناس مرة كثير يبغون يسافرون في العطلة. اوه طيب رقم 7. يلا يلا احنا. الله يا سلام، مرة وناسة لما ادخل الطيارة. جيبوا شنطكم حطوها هنا. يلا باخذ شنطتي. ترى يعني لازم حطوا طابور هنا عشان نفتش، ترى ما عليها شيء، يمكن في شيء. يا الله. طيب شوف، ما في شيء، ما في شيء. ملابس بس، ملابس. okay، يلا اللي بعدها، اللي بعدها، اللي بعدها، اللي بعدها. ما شاء الله يا جماعة، ما شاء الله. يلا okay، بحط شنطنا هنا. يلا حطوا شنطكم هنا. okay، اخيرا مرة ثقيلة. بحط شنطتي هنا، بحط شنطتي هنا، بحط هنا شنطتي. okay دوري، يلا يلا وناسة. okay الحين دوري، انا اخر واحد. يلا هنا، حطها هنا هنا. يلا مشينا. ايه تنتظرون هناك، مو احنا انتظرنا. امزح امزح. يلا خلاص روح الطيارة. اخيرا. لازم تفتشون هنا، يعني لازم. هذه البنت صح جماعة دي، يلا دي نخليها. يلا ما علينا، بس افتش نفسي. يجيب البنت. لا لا تسرقوها. طيب اسمي وش فيني؟ ما عليك، يلا ادخلي. الحمد لله يعني بدخل. يلا وناسة، بقعد انتظر لهم هنا، بشرب مويه مرة عطشانة. okay اللي بعده، احد جوالك. طيب عليه شيء؟ لا لا، هذه اختك. ايه اختي، جيبها. اللي بعده انا، جيب جوالك. كيف ادخل؟ okay اللي بعده، بسم الله. يعني لازم كلكم معاكم جوالات. استغفر الله. ادخلي ادخلي. okay اللي بعده، يلا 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 دخلنا. احنا ما عليه تفتيش صح؟ وغصبا عنكم في تفتيش تفتيش تفتيش، استغفر تفتيش. يلا ادخل. ممنوع جوالات. طيب ايش فيك تصارخ؟ ولا شيء، ما عليه شيء اكيد يعني. دوري. بينك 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 بينك. عليك شيء. وش هي؟ في عليك شيء. دي اللي في راسك، دي ذهب، ما راح اديك اياها. طيب ايه ما راح تديني اياها، بس انك تحطيها هناك في شنطتك لحتى تروحون من سفركم تجون تاخذونها. لا والله دي ذهبي، لا والله ما اديك، واموت في الحين اديك. كيف ما تديني؟ والله انك بتديني. يلا جيبي جيبي. قلت لك لا، تفهم ولا ما تفهم؟ وجع بين تديه. بسم الله، وش في دي؟ بسم الله. دقيقة، وش تصرخون على بنتي؟ ما تجيب اللي هنا في راسها. هذه ذهب ما راح تديكم اياه، انا اشتريتها بغالي. اقول لك شيء، الحين اطردكم كلكم، احسن لكم بلا مصايب. قلت لكم لا، انا بقعد الحين، يعني بقعد بنقعد، يعني بنقعد. لا حول ولا قوة إلا بالله. أقول لك جيبيها، خبيها خبيها قبل ما تجي تهرب عليها. بينك بينك. تخيلوا إنها خبتها يا جماعة. جيبي حقي. ما أدري وين هي. يلا اقعدي، والله بس أرجع من سفري لا أخذها منكم. طيب عاد خذيها. هني بعدها بنت مش ما تقدرين تدخلين. إيش فيه؟ ادخلي بس. أخيرا. بيك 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 بيك. ايه ادخل. قليل الأدب، احترمي نفسك ولا ما قليل أدب. طيب يلا بس. okay الحين اقدر يعني انكم تسمعون صوتي او لا؟ اخليه اكبر هيك. okay حلو. okay يا خلاص دخلنا. يلا ابغى هذا، انا مرة جوعان، انا مرة جوعان. في الطيارة في اكل. ايوه طيب. السلامة. أنا أول واحد بسبق المكان، أنا أول واحد. yes الحمد لله. أنا اللي كنت أبغى أخذ دي، لا أنا سبقت لها. يلا بس كل شي تبين له، والله أوريك، بس أقول لي مو أبوي. تخيل يلا بس وناسة صح؟ اي والله إنه وناسة. يلا مشينا. الكوب دقيقة، الكوب أحطه هنا يا جماعة عشان ما تقولوا الماء الأم سرقت أو شيء يعني. يلا دقيقة، أول شي أنت آخر واحد بتقعد هنا، بتقعد آخر واحد. لا لا لا، هنا أنا آخر واحد. يلا أنا بقعد هنا، okay أنا بقعد هنا. ماما تعبت أنا مسكت لها بجيبها. أكيد جاهل الإزعاج، كل حين ما في إزعاج، بس في شوية إزعاج عشان ماما تطبخ. ما عليكم. okay الحين بقعد أنا هنا، أنا هنا دقيقة. بسم الله، أنا قاعد نقول بسم الله الرحمن الرحيم. okay كذا تمام، أحس يا جماعة كذا رتبتهم تمام. الآن لازم تربطون الحزام عشان راح تقوم الطيارة. بسم الله. بينج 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 بينج. يلا كيف أحط هذه؟ نسوق كيف؟ كيف نسوق؟ يا جماعة كيف أخلي الطيارة يعني تمشي؟ أو الطيارة هيك ما تمشي؟ يا جماعة دقيقة. okay يا جماعة حطيتها كذا. okay تمام. الحين أحس تطير. تبغون أكل لو سمحتم؟ إيه مرة جوعانة، جيب لي ذا العصير. okay أنا أبغى كمان. طيب إيش تبغون؟ أبغى شاورما وبيتزا. ما في عندنا بيتزا. دونات؟ إيه عندنا دونات. أنا أبغى برجر. بسم الله، إيش في ذا؟ لا أنا أبغى طيب شاورما. okay وانتي؟ أنا أبغى دونات وحليب. هنا في حليب، هنا في حليب. أنا أبغى حليب. هذا الحين أنت دونات وأنت بيتزا. أقصد مو بيتزا، شاورما. واللي هناك تبغان؟ لا لا شبعان صراحة. حتى أنا أعطيني بس واحد عصير. طيب okay يا جماعة ما عليكم، لما قبل شوية شفتوا علشان هذا ما قدرت أسوي شيء. okay الحين راح أديها هذا، يمكن تبغاه وهو يبغى هذا الشاورما، ذاك يبغى واحد عصير، وهذا هو العصير، هذا هو العصير. okay هذا هو الدونت حقك، وذا حقك الشاورما. لا حول ولا قوة إلا بالله. سووا نفسكم ما شفتم شيء، سووا نفسكم ما شفتم شيء. بسم الله. يا جماعة معلومة صغيرة، ترى يعني بيقعدون في الطيارة 3 أيام أو يومين. بقول لبنت خالتي 3 أيام أو يومين. إيش تبغين؟ 3 أيام. okay 3 أيام. ترى يا جماعة خلينا 3 أيام، ترى بس علشان بيروحون دبي. دبي مرة بعيدة علين، يعني على هذا، يعني مرة بعيدة. ف yes 3 أيام وناسة. yes بعد ما جاء الليل، شوفوا بعد ما جاء الليل باقي لنا يومين. تبون تنامون؟ تبون تنامون؟ ايه ولا اقول لا؟ okay باخذ شنطتي، ممكن تديني شنطتي هناك فوق؟ okay هذه هي؟ ايه ما في غرفة ملابس عشان نبدل كذا. الا في جماعة ولا لا؟ ما في. طيب وش البس؟ بيجامة. هذا بيجامة كمان. okay لبست بيجامة، والحين ممكن ترجعها. ايوه وانا بلبسهم واجيكم. okay الحين لبستهم وجيتك. شوف لي كذا. ما عليكم، ترى اضحك عادي، ما في شيء ما في شيء. وي وي، okay. أنا أصلا ما فيني نوم، وش ذا طفش. يا جماعة طولت عليكم الفيديو وبس، تعالوا شوفوا ال part الثالث وش بتسوي، ايش اسمها، سيدرا. وبس، مع السلامة، أحبكم. تخيلوا أنتم الحين قاعدين تتابعون الفيديو ده كله 16 دقيقة بالضبط. بس يلا نقول بس. السلامة.